راه كاين اللي ما غاش درهم باش يشري درهم دقيق، ما عندوش لولادو باش يوكلهم. كاين اللي تيطيب لهم جوج بيضات، عنده اربعة الدراري، خمسه. انت تقول لي سير استافد ودخل البنكه، انت باش غيخلص؟ هو دخل البنكه، هو مشى، باش غيخلص هذا السيد، هذا المواطن باش غيخلص؟ راه حشومه، راه حشومه، راه حشومه. وبنادم الا بغيتو بنادم، الا بغى بنادم يمشي ويعطيني البديل، انت ريب لي، يعطيني ساروت، الله يعاون. اما باش تقول لي ريب وتنشوفوا وشي شي واحد القضيه، شي واحد القضية غنقولها لك، شي كاينين الناس هنا اللي ما غيستافدوش، محصيين وما غيستافدوش. انا نقول لك علاش، حيت من تيدار هذا القرار بحال هكا، يعني انت تدفع الاوراق ديالك وريبوا لك، عطاك استافدتي، اللي استافد استافد، واللي ما غيستافدش راه ما غيستافدش. هذا هو الحل، هذا هو القرار اللي مسلكهم. هو تيقول لك ما طلعش انت مع الناس اللي عندهم مشاكل. هذا الشيء راه عشناه وشفناه مع مواطنين مغربيين، عشناه وعشناه. كاين اللي تنقول لك انا دري من 2017 وباقي لحد الان ما استافدش، وكانوا بقى عنده ورقة ديال النمره، كان ولد الحي وما استافدش لحد الان. انا تنقول يعني كي وقع على داك السيد غيوقع عليا حتى انا، داك السيد اللي وقع عليه بحال هكاك انا غيوقع عليا حتى انا بحالو. تحاوروا معنا، ما تنطالبوش، ومن حقنا، ومن حقنا، من حقنا، من حقنا ما تبقاوش تقمعونا، من حقنا تفاوضوا معنا، ومن حقنا تريحوا معنا. جلاله الملك ديركم في هذيك البلاصة الا تخدموا المواطن، الا باش تخدموا المواطن، وخدموا المواطن، خدموا هذه البلاد، راه تنغيروا على هذه البلاد هذه.